السلام عليكم. اليوم غادي نحاول نشوف معكم ولا غادي نكملوا لا بارتي ديال لي برياكسيونور الكتريك. وكنا هضرنا على لي برياكسيونور الكتريك اللي شفناهم في الاولين اللي هما لي برياكسيونور طور. وقلنا كاين اون دوزيام بارتي ديال لي برياكسيونور اللي كنهضروا على ا مودولاسيون لا بار مودولاسيون دينيرجي. صافي. لي برياكسيونور طور كنا شفناهم في لا بروميير بارتي ديال الكور، وكنا قلنا que la différence entre un préactionneur TOR et un préactionneur par modulation d'énergie, c'est que un préactionneur TOR, soit il va distribuer, ou là soit il va distribuer toute la tension disponible à l'entrée vers l'actionneur, un moteur. Donc l'alimentation, supposons maintenant une alimentation de 10 volts ou 12 volts, soit le distributeur il va distribuer la tension de 12 volts vers le moteur, soit غادي يحبسها وغادي توصل للموتور هنايا 0 فولت. دونك الموتور سوا غادي توصلو 0 فولت سوا 12 فولت. دونك سوا الموتور غادي يكون الاغي سوا غادي يكون اون مارش. ما كاينش ثلاثه الحالات، كاين جوست جوج الحالات، هي اما تو يا اما غيان، يا اما وصل طونسيون كامله ما وصل والو كاع. دونك هذا هو لو بروميير برياكسيونور. واللي هضرنا عليهم هما ثلاثه ديال لي تيب اللي هما لي غولي سوا ستاتيك او لا الكترومagnétique. وكنا هضرنا على لي كونتاكتور. كاين لو برياكسيونور لو دوزيام تيب ديال لي برياكسيونور الكتريك اللي هما لي برياكسيونور بار مودولاسيون دينيرجي. لا ديفيرونس دابا هي ما بين هادو و لي برياكسيونور تو ريان انهم لا طونسيون داليمونطاسيون اللي كتكون عندي ils vont pas distribuer هذيك لا طونسيون entièrement، وانما كيقدروا يتحكموا في لا طونسيون اللي كتوصل للموتور او لديك لاكسيونور. دونك الا افترضنا هنايا اون طونسيون ديال لاليمونطاسيون ديال 12 فولت، سوا ما غاديش نخليو كاع حتى شي حاجه، دونك سوا غادي نوصلوا للموتور 0%، دونك اللي هي 0 فولت، دونك لو موتور غادي يكون الاغي، سوا غادي نصيفطوا لهذا الموتور ولا غادي نوصلوا ليه جوست مثلا 50% اللي هي مثلا شحال الطونسيون هي 6 فولت، والموتور غادي يخدم مثلا بالبويسونس نومينال مقسوم على جوج، او لا نوصلوا مثلا 100% الى اخره، وهنا غادي توصلوا لا طونسيون ديال 12 فولت. دونك هنايا كنقدروا نتحكموا في لا فالور ديال الطونسيون اللي غادي توصل بالنسبه للموتور. دونك غادي نقدروا نتحكموا في لا بويسونس ديال الموتور، نقدروا نتحكموا في لا فيتيس ديال الموتور، بزاف د الحوايج. دونك هذا هو لو برانسيپ ديال ان ديستريبيوتور ولا ان برياكسيونور بار مودولاسيون دينيرجي. واللي غادي نشوفوا فيهم بالنسبه لنا هذا العام بالنسبه لنا حنايا هما لي راشور اللي هما سي دي كونفرتيسور continu vers continu. Savez? Donc, le racheur, c'est un convertisseur continu. Tension d'entrée, une tension continue. Tension de sortie, une tension continue. Et sortie, bien sûr, variable. Au l'entrée, une tension constante. Ou qu'il y a un deuxième type, les préactionneurs à modulation d'énergie. Là, des variateurs de vitesse. Bien sûr, il y a les variateurs de vitesse des moteurs à courant continu. D'accord? Donc, tout ce qui concerne la partie du courant continu. Bien. D'abord, la chose, on a une définition plus propre. Donc, on va voir un fichier PDF. Donc, la définition d'un racheur, c'est un convertisseur statique. Un convertisseur statique, un convertisseur qui utilise des composants électroniques continu. C'est-à-dire, il convertit une tension continue. Il permet à partir d'une tension continue fixe
d'obtenir une tension continue de valeurs différentes. وغالبا هاد بالنسبة للعشور صغير غادي تكون اون طونسيون بلو فابل. ضروري تتكون اما الطونسيون مثلا اقل من الطونسيون ديال لونطري اولا تقدر تكون قدها كاع اغيغلابل. دونك هنايا تقدر تكون عندنا ان ريغلاج. ان اكزومبل داليمونطاسيون ان اكزومبل دوتيليزاسيون ديال هاد العشور صغير دونك نقدروا نستعملوه بور فاريي لا فيتيس ديال ان موتور ا كورون كونتينو. دونك باغ ديفينيسيون un moteur à courant continu, il بغينا نبدلو ليه la vitesse ديالو, donc on peut varier la tension d'alimentation ديالو. وكل ما تحكمنا في la tension d'alimentation كل ما la vitesse ديالو كتبدل. وهذا هو لو برانسيب ديال l'utilisation ديال هاد الاشور. لو سيمبول ديال ان اشور هو هذا. C'est un convertisseur قلنا continu. هنايا la tension d'entrée VE اللي كتكون فيكس والطونسيون دو سورتي هنايا في اس اللي كتكون فاريابل. داكور. ليليمون كلي بالنسبه لهاد لو اشور هذا اللي غادي يكون عندنا ليليمون كلي ولا ليليمون دو باز اللي غادي نستعملو فيه هو لو ترانزستور بيبولار. وغادي نديرو ان ترانزستور بيبولار اون كوميوطاسيون. مزيان. دونك ان ترانزستور شنو هو ان ترانزستور؟ Donc déjà un transistor c'est un composant électronique. Donc le transistor bipolaire. Donc symbole d'un transistor bipolaire هذا type NPN وهذا. هذا تيكون عنده ديما ثلاثة ديال لي بورن. لو بروميير لا بروميير بورن هنايا كنسميوها بي اللي هي لا باز. La deuxième borne هنايا سي اللي هي الكوليكتور. وهاد التروازيام بورن هي او اللي هي لاميتور. هاد لو ترانزستور on peut le considérer comme étant un interrupteur commandé. بحال اعتبرناه واحد الانتررupteur commandé. شي تنهضروا على en commutation. يا اما غادي تكون اون كوموند ولا غادي نقولوا هاد لو ترانزستور الى كوموندي ولا كوموند ديالو كتكون من لا باز. كيكون عندنا ان كورون اي بي تساوي مثلا اون فالور اي بي صاد. تكون عنده اون فالور سوفيزونت ديال لو كورون اي بي. هنا كيوصل ان كورون اي بي سوفيزون بور كوموندي هاد لو ترانزستور. الا كان هاد لو ترانزستور كوموندي ما بين الكوليكتور والاميتور كيولي بحال عندنا ان انتررupteur هكا. بحال عندنا ان انتررupteur فيرمي على الكوليكتور والاميتور. لا طونسيون او بورن دان اميتور ولا ديال او بورن دان انتررupteur فيرمي راه سي لا طونسيون او بورن دان فيل راه كتساوي زيرو. و اوتوماتيكمون لو كورون ايسي ولا ايسي غادي يكون ديفيرون دو زيرو. طونسيون إلا كانت كتساوي زيرو راه لو كورون كيكون ديفيرون دو زيرو. ونشوفو العكس. الحاجة الثانية دونك قلنا إما الترانزستور غادي يكون كوموندي يا إما غادي يكون نون كوموندي ولا غادي نهضرو على ان ترانزستور بلوكي. ولا إلا سمعتو بعض المرات كوموندي أولا كتسمعو ساتوري. داكور. راه نفس الحاجة. فين ما تسمعو كوموندي راه تسمعو ساتوري. فين ما تسمعوا بلوكي كتسمعوا نون كوموندي. وإلا كان هاد لو ترانزستور إلا بلوكي يعني راه ما كاينش اون كوموند ولا ما كاينش ان كورون دو باز راه ليكيفالون ما بين ليميتور والكوليكتور كيولي بحال عندنا ان انتررupteur اوفير. الكوليكتور ليميتور. إلا خدينا الكورون لي دايز في ان انتررupteur اوفير راه كيساوي بيان سور زيرو. وقلنا هنايا إلا كانت وحدة في هاد لي دو زيليمون كيساوي زيرو الأخرى أوتوماتيكمون كتخالف زيرو. دونك هنايا لا طونسيون في سي او كتكون ديفيرونت دو زيرو. وهذا هو البرانسيب. إلا عرفتو غير لو فونكسيونمون ديال هاد لو ترانزستور بيبولار أنه هاد لا بروميير بارتي أولا تعرفوا أنه سوا غادي يكون ساتوري سوا بلوكي. يعني إلا كان ساتوري قلنا راه سي ليكيفالون دان انتررupteur فيرمي.
وان انتريبتور فيرمي راه لا طونسيون ديالو كتساوي زيرو. كان بلوكي راه لو كورون اللي كيساوي زيرو، لو كورون اللي دايز من لاميتور فير ولا من الكوليكتور فير لاميتور، هذا هو الكورون اللي كيساوي زيرو. الا فهمتوا هذا البرانسيب راه هو لا باز ديال هاد لاشور سيري. دابا نشوفوا هاد لاشور سيري ولا المونتاج، لو بروميير مونتاج اللي غادي يكون عندنا. دونك غادي نبداو بان مونتاج سامبل اللي غنسميوه ان مونتاج سور شارج ريزيستيف. صافي لا شارج غادي نعتبروها اون ريزيستونس. دونك كنعتبروا لا طونسيون دونطري هي هادي، لا طونسيون في او في لونطري ديال هاد لاشور. ليليمون اللي غادي يدير ليا هاد لا كونفيرسيون قلنا هو لو ترانزستور. صافي ها الكوليكتور ديالو، ها لاميتور ديالو، وهذا هو لو بوين ديال بي ديال لا باز، وهنا فين غادي تكون لا كوموند. وهنايا غادي تكون عندنا لا شارج ديالنا اللي هي سي اون ريزيستونس بور لو مومون. داكور. وهنا سي لا طونسيون في اس دو تي. لو كورون هنايا هو لو كورون اي نسميوه. داكور. وهذه سي اون ريزيستونس دو فالور ار. مزيان. تيعطيني لو مونتاج، تيعطيني واحد الحاجه معاه اللي هي لا كوموند. امتى كتكون هاد لو ترانزستور كوموندي، امتى كيكون نون كوموندي. وكيقولوا لي مثلا اونتر لانترفال 0 اي الفا تي. هاد الفا تي سي ان انستون دوني. دونك مثلا تكون 10 ملي سكوند ولا 5 ملي سكوند او لا. دونك كيعطيوني لا فالور ديالها شحال كتساوي. دونك الفا تي كيقولوا لي اونتر 0 اي الفا تي، او لا يقولوا لي اونتر 0 اي تي اون. دونك سي ان انستون. كيقول لي هاد لو ترانزستور تاع ار il est commandé. Le reste de la partie ou le reste de la période من alpha t حتى ل t، اولا كيكتبوا لي من t on حتى ل t. لو ترانزستور غادي نعتبر ولا غادي نقولوا سي ان ترانزستور الا كان نون كوموندي. نتوما تيبقى لكم ديروا لاناليز ديالكم وتعرفوا لا طونسيون دو سورتي كيفاش غادي يكون الكرونوغرام ديالها الى اخره. وغادي نشوفوا هادشي ايطاب بار ايطاب. اول حاجه غادي نبداو بها هي لاناليز. غادي نقولوا من 0 حتى التي اون ولا من 0 حتى الالفا تي شنو غادي يوقع. اسافوار هنا واحد الملاحظه ما نسيت ما قلتهاش، سي كو تي اون راه هي نفسها الفا تي. صافي كيما تشوفوا الفا تي ولا تي اون راه نفس الحاجه كنهضروا عليها. دونك هنايا الا خدينا الانترفال الاول قلنا لو ترانزستور الى كوموندي، غادي نعاودو نرسمو لو ميم مونتاج اللي عندنا هنايا افيك هاد لو ترانزستور. غادي نعوضوه بان ترانزستور كوموندي، دونك ليكيفالون ديال ان انتريبتور فيرمي. دونك لاحظوا معايا ها هو لو ترانزستور ديالنا هنايا سي لا طونسيون دونطري اللي هي في او، وهنايا سي لا طونسيون دو سورتي او بورن دو لا شارج في اس. لا طونسيون كنا هضرنا على قبيله ديال ان انتريبتور فيرمي في سي او كتساوي ليا زيرو، اولا في ديال الترانزستور هنايا غادي تكون كتساوي ليا زيرو. دونك الا خدينا هاد لا ماي وخرجنا منها لا طونسيون في اس غادي نلقاو ان في اس بلس في سي او اللي كتساوي ليا زيرو كتساوي ليا في او. دونك في اس كتساوي ليا في او حيت قلنا هاد لا طونسيون كتساوي زيرو. الحاجه الثانيه اللي كنقدروا نطراسيوها اولا كنبغيو نعرفوا شحال كتساوي اللي هي لو كورون اي اس. لو كورون هنايا في هاد الانتريبتور اللي سميناه هنايا
هنا إلا خدينا هاد tension VS c'est une tension aux bornes d'une résistance donc نقدروا نديروا لا لوا دوم VS كتساوي R fois I donc le courant I شحال كيساوي ليا هي VS مقسومة على R donc l'intervalle الأولاني عندنا la tension VS est égale à VE et le courant IS est égal à VS sur R. Ça va? On passe maintenant au deuxième intervalle. Entre l'instant alpha T et T, on a dit que le transistor est non commandé ou la bloqué. Un transistor bloqué, un interrupteur ouvert. Donc, le même schéma, on va remplacer le transistor avec un interrupteur ouvert. Ça, c'est la tension VS de sortie et ça, c'est la tension VE. Automatiquement, la première chose qu'on va établir ou là qu'on va déduire, c'est le courant IS au bord d'un interrupteur fermé ou bien un interrupteur ouvert. Donc le courant IS est égal à 0. De même, la tension VS qui est égale à R fois IS, donc c'est la loi d'Ohm. Donc le courant IS il est égal à 0. Donc la tension VS est égale à 0. Si on veut tracer la tension VCE également, donc dans le premier intervalle, la tension VCE, on a dit qu'elle était égale à 0, ou bien la tension de l'interrupteur ou le transistor. Dans le deuxième intervalle, la tension VCE, elle est différente de 0. Et on doit la calculer. Donc si on fait la maille dans cette partie-là, donc VS qui est égal à 0 plus VCE égale à VE. Donc VCE égale à VE. Très bien. Maintenant, suivant ces valeurs et cette analyse, on va tracer les chronogrammes des tensions de sortie, le courant de sortie, et même si on veut, la tension le transistor. Donc la tension, pour tracer la tension de sortie, déjà on doit avoir la tension d'entrée, et comme on a dit, c'est une tension VE c'est une tension continue fixe, en fonction du temps. On suppose que ça c'est l'instant alpha t, et ça c'est l'instant t. Et après, on va refaire la même chose, d'accord? Alpha t plus, ça c'est 2t, et ça c'est alpha t plus t, d'accord? Donc on va répéter, ou le même signal va se répéter, la même structure de commande. Bien, pour la tension VS, غادي نمشيو نطراسيوها في كل intervalle. Le premier intervalle, la tension VS, كنا قلنا le premier intervalle قلنا la tension VS égale à VE. دونك ها هي هنايا في هذا الانترفال الاول غادي نمشيو قد هاد لا طونسيون اللي عندنا هنايا غادي نحطوها. دونك هاد لو بوين هذا هي لا فالور اللي عند في. لو دوزيام انترفال لا طونسيون في اس ها هي كنا لقيناها كتساوي 0. دونك في اس est égal à 0. و لو سينيال غادي يبقى يتعاود هو نفسه. داكور. دونك ديما في او ومن بعد 0 يبقى يتعاود عاوتاني في او الى اخره. وهذا هو لو سينيال دو سورتي. يلا لاحظنا le signal d'entrée c'est un signal continu fixe, ou باش عرفناه continu c'est un signal qui ne change pas de signe, c'est un signal qui est toujours positif. Le signal de sortie c'est un signal continu, c'est un signal qui ne change pas de signe, il est toujours positif, il ne descend jamais ولا la valeur ديالو ما كتهبطش على واحد ولا على زيرو plutôt. D'accord, donc à la tension d'entrée à la tension de sortie. C'est la conversion اللي دار ليا هاد العشر عطينا حنايا une tension d'entrée
constante وعطاني في السورتي اون طونسيون في اس اللي قل من هذيك لا فالور ديال لونطري وغادي نشوفوا هادشي غادي نبينوا عليه. دو ميم بور لو كورون اي اس نقدروا نطراسيو لا فالور ديالو دونك حتى هو غادي يكون على حساب لي زانترفال ديالنا. في لو بروميير انترفال on a dit que le courant IS égale à VS sur R. Donc la valeur de VS في هذا الانترفال هي نفسها VE. Donc هذا الانترفال VS كتساوي VE دونك غادي يكون عندي لو كورون IS هو VE على R أو VS على R. في هذا الانترفال لو كورون IS le deuxième intervalle le courant IS هو il est égal à 0. Donc هو 0. كيبقى يتعاود هادشي. Très bien. Si on veut même tracer la tension aux bornes de l'interrupteur, VCE مثلا, le premier intervalle, on a dit que la tension VCE est égale à 0. Le deuxième intervalle, la tension VCE est égale à VE. On va dire 0, VE, etc. Après, ça a le même signe. Traçons la, calculons maintenant les grandeurs caractéristiques. À savoir la tension, la tension moyenne, VS moyenne. La tension VS moyenne, par définition, la tension moyenne, est la tension qui mise ou bien un signal continu par rapport à un autre signal continu. Pour calculer la valeur de la tension continue ou de la tension moyenne plutôt, quand je fais le signal, quand je fais la surface entre avec le signal et l'axe de temps pendant une durée ou pendant l'intervalle t اللي هي la période وكنقسموا على la période نفسها. Donc c'est la surface A, نسميوها la surface A entre 0 et t صافي ما بين هاد لو بوين 0 حتى t اللي هي la période. Donc la surface اللي غادي تكون عندي بالنسبه لهاد لو سينيال كي va occuper هاد لو سينيال اللي هي هادي كامله وغادي نقسموها على تي. إلا درنا هاد الحساب ولا إلا طبقنا هاد لا فورمول هادي entre 0 et alpha t عندنا هنايا c'est un rectangle. Entre 0 et alpha t عندنا c'est un rectangle. Et entre alpha t et t la surface كتساوي 0. دونك غادي نحسبوا لا بروميير سيرفاس وغادي نزيدو عليها هذاك الزيرو. هاد لا سيرفاس اللي عندنا ديال الريكتونغل لا سيرفاس ديال الريكتونغل هي الطول في العرض. الطول ديالنا هو في او مضروب في العرض اللي هو الفا تي. هادشي كامل نقسموه على تي. بوغ سامبليفيي غتلاحظوا عندنا هنايا الفا فوا تي ولتحت عندنا تي دونك نقدروا نختزلوا بها وتبقى ليا ان لا طونسيون في اس موين كتساوي ليا في او فوا الفا. وهاد الفا كنسميوه حنايا لو رابور سيكليك avec alpha c'est le rapport cyclique. Est égal à T1 sur T. La durée ou l'instant اللي نخليو فيها لو سينيال ولا لو ترانزستور à l'état on commandé اللي هي هاد لا بارتي هادي مقسوم على تي كامله مقسوم على لا بيريود دو هاشاج. تي اون هي الدوري او لا البيريود دو دو كوموند دو هاشاج و تي
هي لا بيريود دو هاشاج. داكوغ. دونك إلا خدينا بوغ اون دوني ولا بوغ اون بيريود دوني، راه هاد الفا هادي راه كتكون محصوره اولا كنقدروا نفاريوها اونتر 0 et t ولا بلوتو اونتر 0 et 1. داكوغ. دونك الفا تكون محصوره ما بين 0 و 1. دونك لا طونسيون في اس موين الا خدينا الفا كتساوي 0، راه لا طونسيون في اس موين كتساوي ليا 0 فوا في او، دونك كتساوي 0. وإلا خدينا الفا كتساوي 1 غادي نعوضو نفس الحاجة. إلا خدينا الفا قلنا كتساوي 1 غادي نعوضو الفا هنايا كتساوي 1 وغادي تعطيني في اس موين كتساوي ليا في او. دونك نقدرو نتحكمو إلا تحكمنا في الفا من 0 حتى ل 1 راه غنقدرو نتحكمو في لا طونسيون موين دو سورتي من 0 حتى لا فالور في او ديال لونطري. سي بون. وهذا هو لو بروميير montage ديال ان هاشور sur une charge résistive. La deuxième partie ديال هاد لو هاشور هادي اولا لو دوزيام مونتاج اللي غادي نشوفو c'est le montage sur une charge RE. D'accord, c'est le montage sur une charge RE, une résistance plus une force électromotrice. C'est l'exemple pour charger مثلا une batterie ou شي حاجة في هذا le sens. Bien. Le même montage غادي نعاودوه. Donc la tension VE à l'entrée هي هادي. وهذاك بلاصة لو ترانزستور راه غالبا هما تيرمزوا ليه اولا كيعوضوه بان انتريبتور كا. صافي. هاد الانتريبتور كا راه اعتبروه نتوما هو لو ترانزستور يقدر يكون ان انتريبتور الكترونيك كيف ما كان اللي غادي يكون اما كوموندي اولا نون كوموندي. لا شارج قلنا سي اون فورس الكتروموتريس بلس اون ريزيستانس وهذه هي لا طونسيون في اس ار وهنا لا فورس الكتروموتريس او. نفس الحاجه غادي يقولوا لي ان entre 0 et alpha t l'interrupteur K ou la H غادي يكون à l'état on. وغادي يقولوا لي entre alpha t et t K il est à l'état off ou le non commandé. Donc tu m'as dit mais la partie تتعطى. Donc pour faire l'analyse maintenant نفس الحاجه غادي نحاولوا نديروها كيف ما درنا قبيله. Si l'interrupteur K est à l'état on, donc هادشي في l'intervalle الاول donc entre 0 حتى alpha t K il est à l'état on ou là il est commandé. Donc غادي نعوضوه بان interrupteur fermé. Donc نفس الحاجه la tension VE هي هادي. هنا هي la résistance plus la force électromotrice ديالنا وهذه c'est la tension VS. Si on veut calculer la tension VS, sachant que la tension ديال VK ديال هاد l'interrupteur K, la tension VS غادي تكون tout simplement كتساوي ليا VE كيف ما كنا شفنا قبيله. علاش؟ حيت لا طونسيون او بور دان انترربتور قلنا راه كتساوي 0. دونك الا خدينا هاد لاماي في اس بلس في كا كتساوي ليا في او. دونك في اس كتساوي في او. Pour calculer maintenant le courant I, باش نحسب انايا لو كورون راه غادي نقولوا ان لا طونسيون في اس اللي هي في او اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا لا طونسيون او بلس la tension au borne de R. Donc là, il y a la tension. Donc on va dire pour calculer
بارتي باغ بارتي. دونك لا طونسيون في اس اللي هي في او قلنا شنو كتساوي؟ كتساوي لي لا طونسيون او بلس لا طونسيون او بور ديال ار اللي هي ار فوا اي. دونك الا بغيت لو كورون اي هذا غادي نعزلو بوحدو في جهه، دونك هاد او نديها الجهه الاخرى، دونك كتعطيني ار فوا اي كتساوي ليا في او موان او. صافي هادي سي لا طونسيون دونطري وهادي سي لا فورس الكتروموتريس ديال لا شارج. دونك الا بغيت لو كورون اي دونك كيساوي ليا في او موان او على ار. سي بون مزيان. لا دوزيام بارتي ديال لاناليز غادي نهضروا على الانترفال الفا تي حتى تي. دونك نفس الحاجه في الانترفال الثاني قلنا غادي يكون عندنا لو انتريبتور كا الى على ليطا اوف او لا الى اوفر. دونك دو ميم غادي نحاولوا نرسموا لو ميم مونتاج وغادي نعوضوا الانتريبتور كا بان انتريبتور اوفر. ان انتريبتور اوفر سيتادير لو كورون قلنا اي كيساوي ليا زيرو. دونك الا كان لو كورون اي كيساوي زيرو في اس في هاد الحاله كتساوي ليا اش لا طونسيون في او بلس لا طونسيون او بورن دو لا ريزيستانس ار هادي بلس ار فوا اي. دونك في اس كتساوي ليا او بلس ار فوا اي. وقلنا اي كيساوي زيرو دونك هاد لو تيرم كيساوي زيرو، دونك كتبقى ليا ان في اس كتساوي ليا او. دونك هادي الحاجه الاولى هضرنا عليها هي طونسيون في اس، عرفناها شحال كتساوي في هاد الانترفال ولا في هاد لو بروميير ولا في الدوزيام انترفال. الحاجه الثانيه هي لو كورون قلنا اي راه قلنا ديجا قلنا كيساوي زيرو. دونك هادشي حنا عرفناه. عرفنا لا طونسيون في اس في اس شحال كتساوي في لي دوز انترفال، وعرفنا لي كورون اي شحال كيساوي في لي دوز انترفال. نفس الحاجه غادي نحاولوا نطراسيو لي كرونوغرام. غادي نحاول نطراسي هنايا الفوق باش نخلي له سباس. دونك سي هذه هي لا طونسيون في او، داكور سي لا طونسيون في او. وخدينا عاوتاني هذه هي لانستون الفا تي وهنايا هو لانستون تي وكيبقى يتعاود لو ميم سينيال. لا طونسيون في اس في لو بروميير انترفال ها هي قلنا ان طونسيون في اس ها هي كتساوي ليه في او. دونك ها هي في اس كتساوي في او لا ميم فالور. في الانترفال الثاني ها هي كنا قلنا ان طونسيون في اس كتساوي ليا او، وكيعطيوني مثلا ها هي او هنا. نقول لكم انا لا فالور ديال لا فورس الكتروموتريس هي هذه وهاد. دونك ها هي طونسيون كتساوي ليا او، ومن بعد غادي يبقى يتعاود لو ميم سينيال. داكور. هذا لاحظتوا راه تقريبا بحالو بحال الكرونوغرام الاول، غير هذاك الاولاني كان كيهبط حتى للزيرو ابار سا. هنايا ما كيهبطش حتى للزيرو وانما كيهبط حتى لا فالور ديال لا فورس الكتروموتريس او. لو كورون اي نفس الحاجه في الانترفال. الا خدينا الانترفال الاول دونك هو الانترفال الاول لو كورون اي كيساوي ليا في او موان او سور ار. دونك ها هي لا فالور ديال الكورون اي في الانترفال الاول هي هذه في او موان او سور ار، وكان تكون عندي دي فالور نيميريك وكنحسب. دونك في او موان او سور ار نعتبرو هي هذه. دونك سي اون فالور كونستانت. في الانترفال الثاني ها هو اللي قلنا الكورون كيساوي زيرو، وغادي نحاولو نطراسيو نفس الحاجه. تري بيان. نفس الحاجه نقدروا نحسبوا بها كيف ما حسبنا قبيله لا فالور موين. دونك انا نخليه لا شارج هنايا ولا هاد الورقه هنايا ولا هاد لي كرونوغرام باش نعتمد عليهم باش نحسبوا لي فالور موين. لا فالور موين في اس غادي نحسبوها عاوتاني قلنا
هاد لا سيرفاس قبيله لا سيرفاس اللي كانت عندنا هنايا كانت كتساوي زيرو، دابا هنايا ما كتساويش زيرو، وانما عندنا اون فالور دوني فهاد لا سيرفاس. بون نسميها مثلا A1 اللي هي هاد لا سيرفاس الاولانيه، بلس A2 اللي هي لا سيرفاس الثانيه. وخاصني نقسم هاد الشيء على T pour avoir la valeur moyenne. Donc VS moyenne شحال كتساوي ليا؟ La valeur de la tension VS moyenne, la surface numéro 1 est égale VE fois alpha T, plus la surface الثانية اللي هي هاد الشوية اللي عندنا هنايا، هاد لابارتي اللي عندنا هنا اللي هي كتساوي ليا تي موان الفا تي ايكال تي موان الفا تي. دونك سي سيت بارتي لا مضروبة في الطول ديالها ولا لا لونغور ديالها اللي هي او. هاد الشي خصنا نقسموه على تي. داكوغ، ملي غادي نديرو شوية ديال لي ماتيماتيك ونختزلو شوية هنايا، دونك كتعطينا في او فوا الفا تي بلس او فوا تي موان الفا تي فوا لو تو سور تي. دونك هاد تي غادي تمشي معاهم كاملين، وغادي يبقى ليا ان لا فالور ديال في اس موين elle est égale à VE fois alpha plus E facteur de 1 moins alpha. D'accord. إلا خدينا ألفا كتساوي زيرو، دونك هاد لابارتي كتساوي ليا زيرو، هادي زيرو، دونك فوا أو تعطينا أو، وهادي اللي كتساوي لي زيرو، دونك في اس موين إلا خدينا ألفا كتساوي زيرو، دونك في اس موين كتساوي ليا أو، وإلا خدينا ألفا كتساوي ليا واحد، دونك هاد لابارتي غادي تختزل ولا غادي تمشي، دونك واحد ناقص واحد هي زيرو غادي تضرب في أو غتمشي، وغتبقى ليا غير في أو، دونك في اس موين كتساوي ليا في أو. دونك بالنسبة لهاد لو سينيال ولا بالنسبة لهاد le deuxième montage, on peut varier la tension de sortie من la valeur ديال E حتى ل VE، وغالبا كتكون هاد E كتكون صغيرة بارابور VE. وهذا هو لا بروميير بارتي ديال هاد لي هاشور سيري. حنخليو مازال لا دوزيام بارتي باش نهضرو فيها على لي هاشور سيري افيك اون شارج ار ال او، وغادي نديرو فيها التمارين ان شاء الله.